ب1000، خيار ب500، اسود ب750. مشينا ابويا، مشيني. مشي مشي مشي، ودي وزن هذا ومشي ولدي، بسرعة بسرعه. طماطم ب1000، بوتيتا 3 ب2000. خاشي سوا. فلفل ب750. شنو قاعد؟ وين تشتغل؟ شنو هاي بابا؟ شنو هاي؟ بدنا نشتغل. عمش بيك خبطتي، قوم قوم. يلا عيوني، يلا. قوم قوم قوم. بوتيتا 3 ب2000. شنو هاي؟ قوم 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 قوم. لك شنو هاي؟ بدنا نشتغل على باب الله. قوم قوم قوم. ابوك بيك خبطتي، بلي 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 حبيبي. عيني، قول اخويا. بلي بلي، وزن خال، وزن وين؟ هلا هلا هلا، جوا السوق جوا السوق، بلي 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 بلي. وبضع 6000. شنو ب 6000؟ 6000 6000. 6000. 6000 6000. مو دار والله نحطك الدبره قبل قشه. السيارة راح تروح، حيدر. جوا السوق، بلي بلي. هلا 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 بيك، هلا بيك. ياسر، مشي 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 مشي. تعال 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 تعال، عضله، عندي شغله وياكم. بلي بلي. بيع بيع للناس، بيع للناس. باعوا، عندي فكرة ببالي. هسه احنا ايش قد الله رازقنا، شوف الناس ايش علينا، الرزق حيصير ضعف. شلون؟ انتم دعدوعه تفتحون بصفي، عود احنا بيناتنا مشكله، تمام؟ انت افتح بيا بث وانا افتح بيكم بث. يابا بس دقيقه، اي دقيقة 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 يابا. انت افتح بيا بث واحكي علي وانا احكي عليك، حنصعد اثنيناتنا ترند، تمام؟ انت بدل ما ابيع طن طماطه، انت حتبيع طن وانا ابيع طن، تمام؟ تمام. فهسه احنا حيصير خلاف بيناتنا عود، وانتم طلعتوا من يمي وانا اقول انه ما غزر بيكم الزاد والملح، تمام؟ افتحوا بث بيا وانا افتح بيكم بث. لا، وانا حفتح بث، انت مشي الناس. انا خذ استاذي. هذول دعدوعه بعضله طلعوا من يمي بعد وما غزر بيهم الزاد والملح، فانا بعد وحدي اشتغل. فتحت محل بعد ما عليه سالم دعبول، خليه يروح شو يريد يسوي خليه يسوي يابا. واحدة فواكه بوع، شلون تفاحة، شوفه يابا 3 دينار. ما رجع ياسر، اي واحد يقول لي رجع ياسر، ما رجع ياسر، ما لك علاقه، ما رجع ياسر، ما رجع دعدوعه. يابا ب 500 شباب، 500، يلا شباب. كثير كبير. شي شي حتى هاي هاي بيبي. يلا عيني شي. يا مشي مشي الناس. هذا العالم كلها يوم هاي شلون؟ بابا، غير احنا متفقين، ما لك علاقه، اشتغل. هي كلها تمطر بقاعي، كلها تمطر بقاعي، اشتغل مشي الناس. كان اعلمك، كان اعلمك، لك ما غزر بيك الزاد والملح، طايح الحال. مشي. بلد بلد بلد. بي بي بي. والله لو تعطيني هسه 100 ما ارجع وياك يا لا والله. تعبر حدودك، امشي. باع شلون تفاحة ب 500 دينار. شو، خلاص خلاص. تفاحة. شوف هذا. امشي. امشي امشي. وهاي سويتك. انا اعرف الشارع شو يريد. اي والله. الناس تحب الخلافات، ناس اجتي على دعدوعه، ناس اجتي على عضله، ناس اجتي علي. احنا نستمر بالخلافات. حلو. بسبب انه رزقنا يزيد. استاذي، اليوم خير من الله. شفت الفكره؟ يلا حيدر امشي، اليوم دعنا طنين طماطم وخير من الله اليوم، اليوم يومية زينة. هلا بالشواتيد، هلا. انطيهم يومياتهم. يلا اعطيني يوميتي. انطيهم، داريهم داريهم. هاي شنو؟ شو قليله؟ بايع لك هاي طنيه، شنو السالفة؟ هذا مو بث، هذا استاذك يمك حبيبي. وين ابو أستاذ؟ دعاديع. أستاذي؟ الصيح، احنا مو بالبيت خالي، كنا ترى تمرين دخلك تمثيل. الوايز علي، تشر عودة ما تحكي علي زايد وداري. يا ها، كل ما تحكي علي زايد كل ما داريك بالفلوس. من يمي له باكر 50 من بس 50. باوع، انت قدام ناس مو تتجاوز علي، بس قدام البيت. ايه. ما يلا يلا يلا. يلا. باكر داري. ما زايد يوميته، اذا ما زايد يوميته بعد ما. باكر سويها 3 طنون جيب، يلا. والله علاوي اكو ناس بعضها هو تمر عليهم. تمشي. إيه. شو يقول المثل؟ على حس الطبل خفن يا رجلي.